بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إليك أشكو نفسا بالسوء أمارا، وإلى الخطيئة مبادرا، وبمعاصيك مولعا، ولسخطك متعرضا. تسلك بي مسالك المهالك، وتجعلني عندك أهون هالك. كثيرة العلال طويلة الأمل، إن مسها الشر تجزع، وإن مسها الخير تمنع. ميالة إلى اللعب واللهو، مملوءة بالغفلة والسهو. تسرع بي إلى الحوبة، وتسوفني بالتوبة. إلهي أشكو إليك عدوا يضلني، وشيطانا يغويني. قد ملأ بالوسواس صدري، وأحاطت هواجس بقلبي. يعاضد لي الهوى، ويزين لي حب الدنيا، ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى. إلهي إليك أشكو قلبا قاسيا، مع الوسواس متقلبا، وبالرين والطبع متلبسا، وعينا عن البكاء من خوفك جامدا، وإلى ما يسرها طامحا. إلهي لا حول لي ولا قوة إلا بقدرتك، ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك. فأسألك ببلاغة حكمتك ونفاذ مشيئتك ألا تجعلني لغير جودك متعرضا، ولا تصيرني للفتن غرضا. وكن لي على الأعداء ناصرا، وعلى المخازي والعيوب ساترا، ومن البلاء واقيا، وعن المعاصي عاصما. برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين.